السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا لاباس في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم الطريقة الصحيحة كيفاش انكم تربحوا من التسويق بالعملة، حيت بزاف ديال الناس انهم كيكتبوا لي في التعليق كيقول لك عندي اخويا قناة في اليوتيوب وانني ما كنربحش الارباح اللي هما كثيرة، كنربح من الاعلانات ولكن الارباح هابطة. اليوتيوب فيها بزاف ديال الارباح، فيها الارباح من الهدايا، فيها الارباح من فيديوهات الشورت، فيها الارباح من الفيديوهات الطويلة، فيها التسويق، فيها بزاف ديال الامور اللي يمكن لك انك تربح منهم. داكشي علاش انا قررت باش انني ندير لكم هذا الفيديو هذا، والحمد لله دائما الشرح كيكون مبسط وكنمشي معكم خطوة بخطوة باش انكم تفهموا الطريقة الصحيحة. يعني هذا التسويق بالعملة راه افضل طريقه باش يمكن لك انك تربح عن طريق اليوتيوب، لكن انك خصك تكون محقق الشروط 1000 مشترك و4000 ساعة وتكون القناة ديالك مقبولة في الشركة ديال اليوتيوب. المهم الخوت ما نطولش عليكم، نمشيو ونبداو الشرح. الناس اللي كيدخلوا اول مرة للقناة ومازال ما دايرينش اشتراك، ديروا لنا الخوت اشتراك وديروا لايك، واي سؤال عندكم بالنسبة للمحتوى التقني كتبوه لي في التعليق، الحمد لله كنجاوب كلش. نمشيو نبداو الشرح. اول حاجة الخوت وهو اننا كنمشيو لاستوديو يوتيوب باش كندخلوا باش اننا كنشوفوا الروابط. كندخلوا استوديو يوتيوب من هنا، شنو كنديروا؟ كنمشيو لتحقيق الارباح، كنضغطوا عليها هنايا. من بعد كتعطينا هذه الواجهة هنا. هنا نتوما كتشوفوا كاينه وسائل تحقيق الارباح. هنا كيكونوا الارباح ديال اليوتيوب على حسب الشريط ديال الشهري، هانتوما كتشوفوا هنا. هنا بالنسبة للاعلانات، الاعلانات صفحة المشاهدة هذه على حسب المشاهدة، الارباح ديال المشاهدة. بالنسبة لهنا على حسب الاعلانات ديال فيديوهات الشورت، يعني فيديوهات قصيرة. هنا كاينه ديال الهدايا. من بعد كنهبطوا لهنا باش اننا غادي نديروا التسويق بالعملة. هانتوما كتشوفوا العضويات ها هي، حتى هي ان شاء الله شي نهار غادي ندير عليها شي فيديو باش غادي نشرحها للناس. هنا الاسئلة اللي كتجي بزاف، كيقول خويا بغيت انني ندير التسويق بالعملة. هذه هي التسويق بالعملة، هانتوما كتشوفوا. من بعد ما انك كتكون محقق الشروط ومقبول في اليوتيوب، كتدخل هنا كتضغط على هذه، غير بالهاتف يمكن لك انك تربح. هانتوما كتشوفوا الخوت هنا شنو مكتوب هنا، جذب المشاهدين ليصبحون عمله. هانتوما كتشوفوا كتقرا هاد المعلومات هادو. هنا الا بغيتي انك تزيد انك تقرا المعلومات كتضغط هنا مزيد من المعلومات، كتقرا هادشي هذا كامل. وإلا بغيتي تزيد تعرف اكثر كتضغط على المزيد من المعلومات. بالنسبة للرابط كتضغط هنا. هذا الرابط بعض الناس انهم ما كيفهموش شنو هي العملة وكيفاش انه يخدم بالتسويق بالعملة. ملي كتدخل لهنا وكتحقق كتكون محقق الشروط ديال اليوتيوب، كتدخل لهنا. هنا كاينه بعض الشركات كيعطيوك بعض المنتوج، كيعطيوك الرابط، رابط واحد كيكون خاص بك. هذاك الرابط اللي كيعطيوك كيكون خاص بك ديالك انت بوحدك، يعني كيعطيوه لك كتحطو نتايا يعني في اليوتيوب ولا كتبارطاجيه في فيسبوك ولا تيك توك ولا جميع المواقع، واي واحد دخل شرا من داك الموقع كتربح انت من هذاك، كتربح 30%. هانتوما كتشوفوا هنا الرابط المتجر، كتضغط عليه هنا. هنا نتوما كتشوفوا كاينه بزاف ديال الشركات هنايا، كتدخل هنا كتختار الشركة اللي بغيتي، يعني اي شركة بغيتيها كتختارها وكتضغط عليها. هما كيصيفطوا لك الرابط، هذاك الرابط انك كتحتفظ عليه، كتبقى انك كتبارطاجيه. يمكن لك انك تبارطاجيه في الفيسبوك، يمكن لك انك تبارطاجيه في التيك توك، في جميع المواقع، انستغرام، يعني اي موقع عندك وبغيتي تبارطاجيه كتبارطاجيه. بالنسبة لليوتيوب يمكن لك انك كتدوز لهم واحد الاشهار ديال داك المنتوج في الفيديو، كتقول لهم هذا راه مزيان وهذا راه خدام مزيان وهاد الطريقة كيفاش وهاد الطريقة كيفاش، ولكن خصو تكون المصداقية، داكشي اللي كتقولو يكون صحيح، ماشي انك تكذب على الناس باش انهم يشريو من عندك. يعني داكشي يكون صادق 100%. وكتحط لهم كتقول لهم الوصف ديال هذا المنتوج، هو كاين الرابط ديال هذا المنتوج هو كاين في الوصف. الناس ملي كيهبطوا وكيعجبهم داك المنتوج وكيضغطوا على الرابط وكيشريو من داك الرابط داك المنتوج، يعني انت كتربح 30%. هذا هو العملة، هذه هي التسويق بالعملة، هذه هي الطريقة ديال التسويق بالعملة. هنا كتضغط هنا كيعطيوك كتختار بزاف ديال الشركة اللي بغيتي انت، راه فيها بزاف ديال هذه كتدخل فيها كتعطيك بزاف ديال الشركات، هذه كتعطيك بزاف ديال الشركات، كل وحده كتدخل ليا كتعطيك بزاف ديال الشركات. وعلى حسب المنتوج، الا كنتي انك كتعرف تبيع راك غادي تبيع واحد القدر اللي هو كبير وغادي تربح واحد النسبة اللي هي كبيرة. يعني اليوتيوب راه فيها بزاف ديال الاتجاهات ديال الارباح. ماشي منهم هذا الشيء هذا، راه كاينه شي حوايج اللي بزاف ديال الناس انهم ما عارفينهمش. المهم هادشي اللي كان اخويا ولا اختي، الا كنتو وصلتو حتى لهنا ومازال ما دايرناش اشتراك، ديروا اشتراك وبارطاجيو هذا الفيديو هذا. يعني هادشي هذا راه مزيان انك باش تزيد الدخل في الارباح ديالك في اليوتيوب. هادشي اللي كاين، ما نطولش عليكم. السلام عليكم.